انا سامحني سي علالة باش نسألك. استر روحك قبل ما تكلمني. مالا كي جبد نار فوق طاولة ما هو على خيط. انا ما يسالش. قلت له سامحني بالله سي علالة بن زرقون، بالله باش نسألك، محسنة الحجامة تخدموني؟ حاشا وكلا، الأخت محسنة تابت إلى الله وعادت إلى رشدها. برسم مشي ودي عادت إلى رشدها؟ c'est pas vrai، رجعت له رشد الحديث البطال وتحملنا؟ ما فيك شو مكتوب؟ لو مكتوب يدور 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 ويعمل ويجي في قلب الحارة سبحانه وما مشى. نقول لك سي علالة، محسنة ورشدها كانوا مخطوبين 9 سنين وبعد بطل. تعرف علاش بطلوا؟ خاطر نهار اللي رشدي جاب العلاقة. تعرفوا العلاقة شنو هي؟ كيف نخرج ولا فسر هيك بالنسبة لي، لكن القفه نتاع العشاء نتاع نجيب القفه جاب فيها علوش، كيفاش فسرهم؟ علوش بدون ليا، شاه غربي. لا لا، شاه تونسي بتاعنا اصيلة، ما مش عارف وكاع المسكين ما عندوش. يا اخي امها طردته هو، امه وعلوشه والكسر كاتبه الشيء اللي جابته. خاطر هما في سبرهم ياكلوا الميدوم، يموتوا على يموتوا عليه. ياكلوا كل من قالوا الدم في الفخ. تعرف سي علالة توا حتى محسنة كان.